السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ معاكم المطبخ البلدي مع ام احمد. النهارده ان شاء الله هعمل معاكم فراخ مشوية ومكرونة بالبشاميل، الاتنين طبعا تحفة مع بعض. اهم حاجة نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. وتعالوا نبدأ الفيديو. ما ننساش نعمل اللايك والاشتراك ونفعل الجرس. اول حاجة معايا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. معايا بصلة، معايا طاسة على النار فيها زي 3 معالق كبار من الزيت ومعلقتين من السمنة. هنزل عليهم ب3 بصلات كده متقطعين قطع، بس قطع صغيرة يعني. وبعد كده هنبتدي بقى نشوح كده البصلة بتاعتنا. هنقعد نشوح كده لحد ريحتها ما تطلع شوية. وبعد كده هننزل عليها باللحمة بتاعتي، اللحمة المفرومة اللي احنا هنعصجها. طبعا احنا هنعمل عصاج دلوقتي. هي كانت متلجة معايا بس في الفريزر، بس عادي يعني. احنا ان شاء الله هنعملها على طول يعني. هنفكها، احنا مش بنغلاب. انا كنت مستعجلة يعني ومكنتش طلعتها من بدري يعني. طب عليا ناس، فعشان كده طلعتها وهي كانت متلجة. هنقلب بقى كده لحد ما تفك مننا اللحمة بتاعتنا. وطي النار عليها وبالراحة كده يعني. ايه لما تلاقيها معاكي كده والوقت ضيق عليكي، توطي النار بس كده وان شاء الله تفك معاكي بسرعة. انا كده فكيت اللحمة كده وهقلبها بقى في البصلة بتاعتها. انا كان جاي طب عليا ناس يعني وبقيت محتارة، فكان عندي اللحمة المفرومة. عملت بقى ايه، قلت اعمل مكرونة وبعدت جبت فراخ وكده يعني. وجبة سريعة يعني. طبعا انا حطيت هنا البهارات بتاعتي 7 بهارات، ومعايا هنا بهارات لحمة وفلفل اسمر. وهنحط الملح بتاعنا، مش هنحط بهار اكتر من كده. وهنقلب بقى كل الحاجة بتاعتنا ديت مع بعضها. هنعصج اللحمة كويس كده وننشفها. وخلاص كده يبقى اللحمة بتاعتنا اتعصجت. انا هنقلب كده فك كل المتلج بتاعي ده، وكده يبقى اللحمة بتاعتي ايه جهزت. هنخش بقى على المكرونة. حاطة مية على النار في حلة وسايباها تغلي. معايا هنا كيسين مكرونة. هنفضيهم بقى ايه في الحلة بتاعتي فيها ملح. وهنحط المكرونة بقى بتتسلق. الفراخ بتاعتي، التتبيلة بتاعت الفراخ بتاعتي طماطم وبصل وفلفل اخضر وليمون انا مقشراه شايله القشره من عليه. ومعايا هنا معلقتين من الزيت. وطبعا البهارات بتاعتي بابريكا وفلفل اسمر وسبع بهارات وملح وتوم باودر. في شفشق الخلاط هنحط بقى كل الخليط بتاعنا الجميل ده. ننجز كده. طبعا قلت لكم الوقت ضيق ودخل عليا ضيوف، فانا ايه انجزت يعني. هنحط بقى البصلة بتاعتنا والفلفل الاخضر والطماطم والبهار بتاعنا ومعلقة خل والليمون والملح والزيت. وهنحط بقى برضو معلقتين كده من الصلصة بيدوا لون جميل قوي لون جميل قوي للخلطة بتاعت الفراخ بتاعتنا. والصلصة بالذات يعني في التتبيلة بتاعت الفراخ بتبقى ليها طعم تاني صراحة، بتدي طعم الشوي كده. ومعايا طبعا هنا معلقة كبيرة من المستردة برضو بتدي الفراخ طعم جميل قوي برضو، بالذات الفراخ المشوية. انا طبعا زي ما قلت لكم ان انا مستعجلة، فهعمل كله بسرعة كده في الفرن. معايا هنا معلقتين كبار كده من الصويا صوص، برضو ده اساس الشوي بقى، بيدي طعم جامد قوي. كل التوابل بتاعتي والخضار بتاعي في شفشق الخلاط. لو عندك كبة ماشي، لو ما عندكيش مثلا هو الخلاط في كل بيت هنحط في الخلاط. وهنضرب كل الخليط بتاعنا ده لحد بيبقى ملمس كريمي. حطيت انا كده معلقة كبيرة من الخل. وطبعا الفراخ بتاعتي مغسولة. انا غسل الفراخ كويس بملح ودقيق وخل. وطبعا ومعلقة سكر. غسلت الفراخ بتاعتي الاول، نزلت زفرتها، وبعد كده نقعتها في كل الحاجات اللي انا بقول لكم عليها ديت. وبعد كده شطفتها وحطيتها في مصفى صفت خالص. ونزلت عليها بقى بالتتبيله اللي انا عملتها معاكم دي. التتبيله بجد بجد كانت ريحتها رائعه، ريحتها جامده قوي وجميله بجد. هتاخدي شويه فراخ مشويه تحفه. بصوا بقى، انا هشرب بقى ابتدي. يا سلام بقى لو عملتي التتبيله دي من بالليل وبقيتي فيها الفراخ وتصبحي بقى تحطيها في الفرن، اقسم بالله بيبقى طعمها تحفه.
انا عشان مستعجله قلت لكم ناس طبت عليا كده على طول، فانا عملت الخلطه ديت حتى ما صبرتش، حطيتها في الفرن، حطيتها على البوتاجاز شويه، غلت مني غلوتين، وبعد كده حطيتها مع المكرونه في الفرن. انا كده الفراخ بتاعتي بسم الله ما شاء الله خدت من التتبيله شويه. هنبتدي بقى الفرن بتاعي احطها على النار شويه، تاخد مني احطها على النار تاخد غلوتين، ونبتدي نعمل البشاميل. كده انا خلصت من الفراخ. معايا هنا زي 5 معالق من السمنة، معلش هما حطيت سمنة بس فكت مني بسرعة، وزي 6 معالق كده من الدقيق. هنقلب بقى السمنة كده على الدقيق يا دوبك، بس الدقيق بتاعي ريحته تطلع كده، يا دوبك اطلع منه الرطوبة كده وريحته تطلع. وهنزل عليه بلتر اللبن. اللبن بتاعك يكون بارد ما يكونش سخن، عشان خاطر لو حطيت اللبن مغلي على الدقيق هتلاقيه كلكع معاكي. فانا طبعا هقلب كده البشاميل بتاعي. انا كده خلاص خلصت، المكرونه بتاعتي استوت، والبشاميل والعصاج بتاعي خلص. في ثواني كده على طول تنجزي، والله ان شاء الله يعني مش هتغلبي. يعني لو جالك اي ضيف حاجتك هتكون جاهزه ان شاء الله. بجد ده انا بقولك، انا قاعده لقيت حد طب عليا غالي عليا، جيت قايمه عامله اختي ربنا يبارك فيها، لقيتها طب عليا، جيت قايمه عامله لها الحاجه اللي هي بتحبها. هي بتحب المكرونه البشاميل والفراخ المشويه. يبقى احنا كده يا دوبك الفراخ بتاعتنا طلعت ال طلعت الدقيق بتاعنا. معلش انا سرحت، الدقيق بتاعنا قلبناه كويس، اخد معانا يا دوبك ما لحقش ياخد لون كده، اخد لون بياض. نزلت عليه بالكيلو اللبن، حطيت الفلفل الاسمر والملح، 2 مرقه دجاج. المرقه الدجاج فعلا بتدي طعم جميل قوي. عندك بقى اي نوع جبنه ممكن تحطيها، جبنه مثلثات، جبنه دومتي، جبنه تركي، حطي اي نوع جبنه في البشاميل والله بيدي طعم تحفه. انا طبعا خلاص كده خلصت البشاميل، خلصت كده العصاج بتاعي، المكرونه بتاعتي اتسلقت، الفراخ بتاعتي كده انا بدأت ولعت الفرن وحطيت الفراخ في البوتاجاز. تاخد وتدي بقى مع نفسها، عشان الفراخ بتاخد سوا شويه عن البشاميل. البشاميل حاجته كلها بتبقى جاهزه، فبتبص تلاقي ايه، ما بتاخدش معاكي سوا كده. انا خلاص كده البشاميل اللي معايا جاهز. السمك بتاعنا اللي انتوا شايفينه ده بسم الله ما شاء الله، والعصاج بتاعنا بصوا اهو ما شاء الله. الصينيه بتاعتي انا بحب اعمل الطريقه دي، بدهن الصينيه معلقه زيت، واجي حاطه لها رشه دقيق، واجي حاطه طبقه المكرونه بتاعتي. لما تيجي تحطي المكرونه في الفرن وتيجي تطلعيها وتقطعيها وتشيليها بالمقصوصه بجد، وانتي بتطلعي المكرونه بالمعلقه كده، هتلاقي المكرونه طالعه طبقتها كلها مع بعضها. غير لما بتحطيها منها للصينيه على طول، بتلاقيها بتطلع لك طبقة لازقة في الصينية، وكده خلاص نشفت منك وما تعرفيش تاكليها. ادهنيها بشوية زيت، وتيجي حاطة دقيق يا اما شوية بشاميل في قاع الصينية. زي ما انتوا شايفين كده، انا حطيت اول رقة من المكرونة وحطيت عليها شوية بشاميل، حطيت العصاج بتاعي، حطيت الرقة التانية، وحطيت البشاميل بتاعي. خلاص كده المكرونة بتاعتي بسم الله ما شاء الله كده خلاص جهزت. عندك بقى جبنة موتزاريلا ارمي على الوش وحطي في الفرن. انا ما كانش عندي، فانا حطيتهم كده زي ما انتوا شايفين في الفرن على درجة حرارة عالية، ولا فوق ومن تحت، ما خدوش مني حاجة، وطلعتهم. وادي صينية الفراخ وصينية المكرونة، وبألف هنا وشفا. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.